وخوينا كنتشكو بواحد الارض ديالنا. نعم وديال بوينا. نعم خلاها لينا جدنا وداز فيها بوينا وداز فيها جدنا. نعم وهذا السقيط راه مالينا على بلادنا، مشينا نحارتو منعنا من بلادنا. قال لك لالا هاد البلاد ديالي، هاد البلاد فيها ثلاثة القطارات، وكيقول لك هاد البلاد ديالي انا خرجوا منها، وهي البلاد ديالنا وعدنا عليها ملكية وخلاها لينا بوينا. وهاد السيد كنطلبوا من سيدنا ومن المسؤولين يديروا لينا حق. السيد راه ظلم علينا بزاف، وحنا عندنا زراويش وما عدناش، هو لاباس عليه وكيقول انا عادي الفلوس، انا لاباس عليا، انا كغالب عليكم، ما عندكم لا بلاد لا والو. انا كنطلب من سيدنا ومن المسؤولين يديروا لينا حق. السيد راه تعدى علينا ودارنا بزاف، وحنا ناس دريوش، وهذيك الاراضي هي اللي عايشين بيها. لا انا انا عايشه في دارنا، ما عندنا لا ولاد لا والو. لا ولا قوه حتى وخوتك. انا وخويا واحد خويا عمريد واختي مريده، وهاد السيد شافنا دراويش حقر علينا ويقلع علينا بلادنا، كيقول انا شاري، والبلاد راه ديالنا وديال جدنا وديال بوانا، خلانا هنا فوق 100 عام، وهاد البلاد كنتصرفوا فيها فوق 100 عام، تمشينا نحرتو منعنا منا. قال لك لا هاد البلاد لا رانا شاريها، وجرى لينا على التراكتور وجرى لينا على الزريعه، خسر لينا الزريعه ديالنا. قال لك سيري في حالك الكلبه ولا غادي نخرج عليك. قال لك الكلبه سيري في حالك ولا غادي نخرج عليك. وجرى علينا وخرجنا من بلادنا، وحنا ما قديناش نضربوا مع ما خويا مريض، خفتوا يضربوا يقتلوا ولا يضربوا بشي حاجه ولا يضربوا بشي حاجه، حضرت راسي ومشيت. هي وعمي وعمتي اخرى كباركن في دار وحده، المعيشه ديالهم هي ديك الارض. هاد السيد جا عندهم وقال لهم حقا بيعوا لي هذه، هاد الناس ما بغاوش يبيعوا الارض ديالنا. حنا الوالد ديالو وحنا مع عند اخوهم، انا ولد خوها، حنا عندو ولاد وداكشي، جا عند الوالد ديالنا وداكشي، مني ما بغى يشري وداكشي عطى الوالد، انا الوالد ديالو خلص، الوالد ديالي خلصوا. وهاد الناس لقاهم دراوش في مكتافهم خاوين كلشي، تعدى عليهم ما في حقهم، في بلادهم، في مدنيا، في في جميع المستوصفات، فين ما مشاو هاد الناس كيطردوهم. ربع ايتام راه لا شيء، كنا عندهم الاولاد نقولوا غادي يخدموا عليهم، هذيك البقعه هي اللي كياكلوا منها، كيكريوها ب 4000 درهم في العام، هما ثلاثه يصيروا منها شحال كتجي في الاسبوع، جيت تخصم هذيك 4000، 2028 على 2028 على 60 على 2022، راه الملف في المحكم، ودابا حنا المحكم برشيد ما نصفتهمش، راه حنا دابا صيفطنا النقد والابرام الى على وعسى كان شي باب ديال الناس مسؤولين. وهذا السيد راه ضيعنا وما حنا بزاف، ما حنا في خاطرنا ما نكذبش عليك، دالينا بلادنا باغا يقلع علينا بزز. قال لك انا لاباس عليا وانتم ضعاف نقلع عليكم بلادكم بزز. وحنا راه ما حنا راه ما عندناش، رانا زدراوش، راه العشاء الله والغداء الله. وهذا السيد تعدى علينا، والبلاد راه ديال بوانا، خلاها لينا بوانا، ماشي حنا ظالمين ولا واصلين ليه ولا، وقولي تعدى علينا. نطلب من سيدنا المسؤولين ياخذوا لنا حقنا.